اهلا وسهلا البنات، كنتمنى ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال. كنقول لكم بصحة فطوركم. كنمونطي لكم فيديو مور الفطور. هنا كما كتشوفوا جيت البنات نشارك معكم فطوري ديال هذا النهار هذا. انا ما كنديرش واحد ولا جوج ولا ثلاثة في رمضان. المهم اي فطور شاركتو معكم قبلوا عليا البنات. هنا كما كتشوفوا غادي نبدا نشارك معكم واحد الصوبه فيها بطاطا وخيزو البورو. كندير جوج جوج من الحاجة حيت كندير الكمية على حسب الافراد العائلة، غير انا وراجلي البنات اللي كاينين. نتوما لا بغيتو ضيفوا هكا جوج ديال البورو، جوج ديال الخيزو ولا 4 ديال الخيزو و4 بطاطات. ديروا الكمية على حسب الافراد. وهي البنات من الاحسن هاد الصوبه هادي دار داك النهار وتشرب داك النهار، ما يمكنش ليها تبات وتعاود تسخن ولا في الصباح، لا هاد الصوبه هكا كتكون صافي. البنات هنايا قررت الخضرة ديالي هكا عشوائية صغيرة، غسلتها مزيان، ضروري تغسل صافي. هنايا درت واحد المعلقة ديال الزبدة باش غادي نقلي ديك الخضيره ديالي البرو بطاطا، وهنا درت ملحة وبزار صافي البنات، غير ملحة وبزار باش كنكتفي وكنقلي داكشي حتى كتدخل ديك الزبدة هكا في بطاطا وخيزو باش كتعطينا واحد le goût زويون في الصوبه صافي. هنا غادي نمرقها بالماء اللي غادي يهز ليا البنات غير الكمية اللي غادي طيب ليا فيها بطاطا وخيزو، ما تكثروش البنات الماء صافي. هنا كما كتشوفوا درت غير هذاك الكاس كيهز نص سيترو صافي. هنا من بعد البنات ما طابت غادي نطحنها بجوج ديال كيري وكاس ديال الحليب، ولا كتزين الا بغيتو من طحنوها وتساليو وتديروها في البوطه تغلي شي شوية تزيدوا لها فرماج احمر صافي. هنا البنات طحنتها بال mixeur كما كتشوفوا كتجي واحد le goût البنات خطيرة هاد الصوبه، انا راه دائما كنديرها. هنا رديتها فوق البوطه شوية تغلى باش يطيب داك الحليب صافي. من بعد دزت معكم غادي نشارك معكم واحد الطاجين اللي جا بنين البنات. انا كنمونطي لكم فيديو مور الفطور خطير، جا خطير. انا كنحماق البنات على جلبانه والقوق صافي. هنا قررت بصله اللي رقيقه، عندي اللحم هنايا شي نص كيلو تقريبا. صافي غادي ندير بصله، تقردوها مزيان باش ما تديروهاش كبيرة باش كتجي ما كتجيش باينة في الطاجين، باش كيجي الطاجين مدغمر صافي. البنات من بعد هاد البصله غادي قردتها غادي ندير العطريه وغادي ندير الزيت. انا كما كتشوفوا غادي ندير شوية ديال الزيت غير شوية حيت راكم عارفين اللحم فيه شوية الشحمه كيطلق الزيت صافي. دابا غادي ندير مليحة والبزار والتحميره والسكينجبير والتصفيره، غندير عطريه كاملة البنات. انا غير راس ديال معلقه البزار هكا شوية ديال التحميره شوية ديال التصفيره وسكينجبير صافي. العطريه كاملة شوية شوية من الحاجة ما تكثروش البنات. وغادي نضيف هنايا من بعد ما ندير العطريه كاملة غادي ندير الثومه، جوج فصوص ديال الثومه والتصفيره البنات. باش نقول لكم ما تكثروش منها بزاف حيت اللحم ما تيبغيش هكا التصفيره بزاف، غير راس معلقه صافي. هنا غنحك واحد جوج فصوص ديال الثومه وغادي ندير واحد نص كاس ديال الماء اللي غادي اللي غتشحر ليا فيه ديك العطريه وداك اللحم وديك البصله باش ما تحرقش ليا العطريه البنات. انا هذه هي الطريقة ديالي صافي. غادي ندير نص كويس الماء، وهذا البنات هي فاش طيب الخضرة حيت البصله راه déjà كتطلق الماء صافي. غادي نديرو دابا في البوطه يتقلى مزيان مزيان وندوز نقي القوق وجلبانه ونعاود نرجع معكم ان شاء الله باش نقدموه عفوا نوريه لكم. هنا البنات زدت كاضافه شوية قزبر ومعدنوس ضروري. هنا البنات نقيت هكايا القوق، شفتوا في الطاجين عندي غير كيلو ديال القوق صراحة جا فن. ودرت جلبانه، الموسم دابا درت جلبانه والقوق، ودرت هنايا مزيودات الحار صافي البنات. وسديت عليه وخليته يطيب. كانت انا باقا الساعة يعني على الفطور باقي جوج سوايع ونص تقريبا، خليته طاب على خاطرو طاب. هنايا حليت عليه شوية ينشف، جا على مزوينات باش ما نعاودش لكم، جا شهوة منه ما خلينا فيه حتى شي حاجة. المهم كما كتشوفوا البنات هنايا درت هكا بيض يتسلق ضروري. حنا البيضة البنات عندنا في الفطور ضروري، ما يمكنش ما يكونش محطوط فوق الطابله. هنا البنات دزت نعمر برد اتاي، انايا اتاي كنحماق عليه، ما يمكنش ما يتحطش ليا برد اتاي في الفطور. يكذب عليكم الكذاب يقول لكم انا بلا برد اتاي في الفطور، حيت كندوز به كلشي وكنحماق على النعناع البنات صافي. هنا عمرت عادي ما شليتش لا اتاي لا والو، حيت هذاك اتاي كندير 4011 صافي. هنايا من بعد ما تشحر درت له النعناع صافي وخليته طلق فيها البنات وصافي. غادي نشارك معكم الطبيله ديالي المتواضعة، قبلوا عليا البنات. وكما كيقولوا اللهم اديم نعمه واحفظها من الزوال. هنا كما كتشوفوا حطيت التمر الشباكيه، حطيت هكا الزيتون، حطيت الكومير. كان عندي البنات شاط العصير درتو نهار قبل وشاط ليا، وقلت علاش نعاود ندير عصير اخر. هنا الكاشير حطيت واحد بروات سخنتهم. هنا الصوبه كي كتشوفوها جات رائعة. صافي الطويجين ديالنا شوفوا البنات جا ناشف هكا على مزوينات، وانا ما كيعجبنيش الطاجين فيه الماء. وشرينا واحد العصير هكايا جاهز. صافي هذه كانت فطورنا البنات. وهنا من بعد البنات دزت صليت شي ركيعات الله يقبل ليا وليكم ان شاء الله، وقريت هنا شوية ديال القران. صافي البنات ضروري البنات رمضان وبلا رمضان الانسان يصلي، والله صلا شي حاجة انا كنصحكم بها. الله يهدينا اجمعين والله يتقبل منا ومنكم كاملين. وهنا بات من بعد ما صليت شي ركيعات وقريت شوية القران، دزت البنات ضروري نبخر شوية الدار، جمعتها غسلت الماعن، هنا درت شوية ديال البخور، شعلت لكم شميعات، ندير لكم اجواء د رمضان. صافي هنايا سخنت هكا الفخر هكا في البوطه، ودرت هنا البخور، غادي نبخر شي شوية هكا بيت الجلاس فين كنجلسوا، بيت النعاس. صراحة واحد الجو ديال رمضان يا سلام، انا ما كنسخاش بهاد الاجواء. ورمضان فيه واحد الاحساس في شكل البنات، شكون اللي بحالي كيحس بهذا الاحساس هذا. صافي البنات غادي ندوز نبخر معكم بيت الجلاس ونبخر معكم بيت النعاس، كلشي البنات جمعتهم مور الفطور غير ساليت، جمعت كلشي باش نجلس البنات نرتاح، ما كنبغيش نخلي الروينه مورايا. صافي هنا دوزت شطيبه، شطبت، بخرت، اخر حاجة كنديرها هي البخور. صافي بخرت هنايا بيت الجلاس، حيدت الطبلة من تما، دزت بخرت حتى بيت النعاس ديالي كانت مجموعة اصلا. ملي كنوض البنات في الصباح كنجمع بيت النعاس ديالي، ما كنخليهاش باش كتبقى ليا مجموعة. وهنا كنت déjà بدلت ال couvre-lit. صافي بخرت شي شوية، عرفتي واحد الاجواء يا سلام. وصافي هنا كنبان لكم انا بالعبايه ديال الصلاة ديالي. صافي هنا كما كتشوفوا بخرت ورجعت حطيت هذيك المبخره، حطيتها في بيت الجلاس باش هكا نجلس كنتفرج ونشم داك ريحه البخور. صراحة داك البخور فن ريحته، فن ريحه العود. صافي هذه هي كانت الصلاة ديالي، جمعتها كلشي هو هذاك. وهاد الشميعه هذه كتطلق واحد الريحة البنات غزاله، ريحتها فنه. وهنا البنات من بعد من الفطور، من بعد ما ديك التبخيره اللي بخرت، دزت البنات غادي نشارك معكم واحد les tartes، دوك les tartes حلوين. هنا عندي هنايا الفواكه، تفاح، الكيوي، هنا بنانه، وعندي انانا، ماشي اناناس عفوا، بوعويد. نتوما ديروا اي dessert عندكم. وعندي هنايا crème pâtissière، وعندي دوك les tartes، ما الصراحة ما شريتهم، ما درتهم، ما صوبتهمش عفوا، غير شريتهم. صافي هنايا درت 2 معالق ديال crème pâtissière، ودرت 2 معالق ديال السنيده. صافي غادي نديهم هكا فوق البوطه نحركهم. ما كيجوش، ما تكثروش البنات هاد النشا، باش ماشي نشا عفوا، سمحوا لي، تلفت معاكم، عارفين كنمونطي لكم فيديو مال الفطور. سميتو crème pâtissière، ما ديروهش هكا ثقيل، ما تجي خفيفة ما تجي ثقيلة. صافي البنات هنايا غادي نستف هاد les tartes في الطبسيل هكايا، نتوما اختاروا اي طبسيل عندكم. وغادي ندير فيه هاد، شوفوا البنات كي كتجي في القوام ديالها، ما خفيفة ما ثقيلة، ما تكثروش هكا، ديروا غير 2 معالق. صافي غادي نعمرهم هكايا وغادي نستف ال dessert. نتوما ديروا ال fraise، ديروا اي dessert عندكم. انا هاد ال dessert هو اللي كان متواجد عندي، تفاح وبنان قطعتهم هكايا والكيوي. صراحة جاو فنين، كليت انا وبنتي فيهم. صراحة انا راه كتعجبني شي حاجة حلوة وهكا بال dessert. صافي عمرتهم كاملين تقريبا، ديك ال paquet كامل عمرتها. ستفت فيها هاد، نتوما ستفوا بالطريقة اللي كتبغيو. صافي غادي نستف البنات معاكم هنايا. صراحة كيجيو فنين، والبنان والتفاح وداك الشيء من بعد ما تكملوا التستاف ديالهم ديروا شوية ديال الماء والسنيده، ولا جيبوا داك ال nappage دهنوا من الفوق باش كيبقى لكم ال dessert في اللون ديالو وما كيدبل ما والو. هذيك هكا باش تاخذوها فكرة وصافي. صافي البنات استفت هكايا، نتوما استفوا بالطريقة اللي بغيتو. انا استفت هكا غير مزروبه البنات، ولكن جاو فنين. وكنقول لكم بصحة فطوركم، ورمضان ينعاد عليكم بالصحة والسلامة، ونتلاقاكم انا في فيديو جاي. مع السلامة، bye bye.